مرحبا بكم في قناة دكتور سيمون. اليوم فيديو جديد. ممكن هاد ال PC هذا اللي بغاة ب 600 درهم، فيه اخوان Core 2 Duo، ال chargeur فيه d'origine، خدام مزيان. اللي بغى القراية خدام impeccable. كما كتشوفوا فيه 4 جيجا في la RAM. نشوفوا شحال فيه في stockage. وفيه 320 جيجا في stockage، 4 جيجا في la RAM وتقريبا 320 في stockage. الثمن ديال الاخوان 600 درهم. كنظن ال batterie اللي شوية ناقص فيه، ال batterie اللي ناقص فيه. غادي installer فيه ويندوز خفيف. كما كتشوفوا الويندوز ناقص فيه ال batterie ناقص فيه شوية. المهم اللي بغاة ب 600 درهم، ثمن جد جد مناسب اخوان. توصيل مجانا في جميع انحاء المغرب. غن installer فيه ويندوز 10 ون installer فيه جميع les périphériques اخوان. كما كتشوفوا هاد ال PC هذا ها هو اخوان نقي، ها هو كما كتشوفوا PC نقي، ال batterie ناقص فيه شوية، الصوت كلشي مزيان. اللي بغى القراية بعدا الاولاد والامتحانات خدام ليه مزيان. الثمن ديالو 600 درهم.